بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا، أرجو أن تكونوا بخير وفي أتم الصحة والعافية. هل تسقط الصين صواريخها الفضائية عمدا؟ العلم يشرح والقرآن يطمئن الجميع. في شهر مايو من العام 2021 خرج صاروخ صيني عن السيطرة في الفضاء وسقط في المياه، لكن هذه المرة الوضع مختلف، حيث حددت الصحافة العالمية بناء على تقديرات وكالة ناسا أن الصاروخ الصيني هذه المرة سيسقط في الأسبوع الأول من أغسطس من العام 2022 في منطقة مأهولة بالسكان، ويكمن سبب خروج الصواريخ الصينية عن السيطرة عدم وجود نظام تحكم فعال بالصاروخ وعدم وجود محرك يمكن إعادة تشغيله لإعادة الصاروخ للأرض. فمن المتوقع أن يدور الصاروخ في مداره حول الأرض ثم يحترق في النهاية بسبب الاحتكاك مع الغلاف الجوي. العالم يواجه صاروخ صيني خارج عن السيطرة أطلقته الصين بتاريخ 24 يوليو من العام 2022، حيث كان الصاروخ يحمل حمولة كبيرة متجهة إلى محطة الفضاء الصينية على مدار الأرض. هذا الصاروخ يبلغ وزنه 23 طنا ويبلغ طوله 33 مترا، أما قطره أي عرضه فيبلغ 5 أمتار، أي أن هذا الصاروخ عملاق جدا، وتبلغ سرعته 28 ألف كيلومتر في الساعة، أي أن سرعته مخيفة جدا وغير اعتيادية. هل سيسقط الصاروخ الصيني أم سيحترق؟ من الناحية الدينية يقول العلماء أن الصاروخ ممكن أن يحترق قبل وصوله للأرض، لقوله تعالى: وجعلنا السماء سقفا محفوظا، صدق الله العظيم. ويقصد هنا والله أعلم أن هنالك طبقة في الغلاف الجوي تقوم بحماية الأرض من الأجسام المدمرة، كما أنه حصل توهان لصاروخ صيني من قبل واحترق بالكامل قبل وصوله للأرض. أما عن آلية احتراق الصاروخ الصيني عند وصوله للأرض فهي كالآتي: فإنه من ارتفاع 120 كيلومتر من سطح الأرض يحتك الصاروخ بالغلاف الجوي، ثم ترتفع درجة حرارته، وعندما ينزل لارتفاع 78 كيلومتر ينفجر بشدة بسبب الضغط والحرارة، ويظل الحطام مشتعلا حتى مسافة 40 كيلومتر فوق سطح الأرض، حيث يمكن مشاهدة الحطام المضيء في السماء خلال مسافة من 120 كيلومتر وحتى 40 كيلومتر من الأرض، كجرم شديد اللمعان يتكون من عدة أجزاء مضيئة، ثم تختفي الإضاءة ويكمل الصاروخ سقوطه في اتجاه الأرض سقوطا حرا لا يرى حتى يصطدم بالأرض. إن الحطام الفضائي يشكل خطرا ضئيلا للغاية على البشر، ولكن من الممكن أن تتسبب الأجزاء الأكبر بالضرر إذا هبطت في مناطق مأهولة بالسكان. ولا أحد يعرف بالضبط مكان سقوط حطام الصاروخ الصيني إلا قبل ساعتين من السقوط النهائي. واتهمت وكالة ناسا الصين بالتهاون والفشل في الاستجابة للمعايير المتعارف عليها دوليا في مجال الفضاء، لأن هذه ليست المرة الأولى التي تفقد فيها الصين السيطرة على صواريخها الفضائية. فهل تتعمد الصين ذلك عمدا؟ الله أعلم. إن الله سبحانه وتعالى خلق هذا الكون بقوانين فيزيائية مضبوطة، فعلى سبيل المثال هنالك ما يقارب 25 مليون نيزك يصل للغلاف الجوي يوميا، رغم ذلك لا يشعر به الإنسان لأن معظمها يحترق في الغلاف الجوي، و17 نيزك فقط يصل للأرض. وبما أن المياه تشكل 70% من سطح الأرض، فإن أغلب النيازك تسقط في المياه دون أن يشعر الإنسان بذلك، لأن الله سبحانه وتعالى حفظ الأرض من الأجسام التي تأتي من خارج الغلاف الجوي. فمهمة الإنسان هي إعمار الأرض، أما الأجرام السماوية فالله سبحانه وتعالى هو الحافظ لها عن الضرر بالإنسان. حفظكم الله جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.